بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا الحسن علي بن محمد، الزكي الراشد النور الثاقب، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صفي الله، السلام عليك يا سر الله، السلام عليك يا حبل الله، السلام عليك يا آل الله، السلام عليك يا خية الله، السلام عليك يا صفوة الله، السلام عليك يا أمين الله، السلام عليك يا حق الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا نور الأنوار، السلام عليك يا زين الأبرار، السلام عليك يا سليل الأخيار، السلام عليك يا عنصر الأطهار، السلام عليك يا حجة الرحمن، السلام عليك يا ركن الإيمان، السلام عليك يا مولى المؤمنين، السلام عليك يا ولي الصالحين، السلام عليك يا علم الهدى، السلام عليك يا عمود الدين، السلام عليك يا ابن خاتم النبيين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك أيها الأمين الوفي، السلام عليك أيها العلم الرضي، السلام عليك أيها الزاهد التقي، السلام عليك أيها الحجة على الخلق أجمعين، السلام عليك أيها التالي للقرآن، السلام عليك أيها المبين للحلال من الحرام، السلام عليك أيها الولي الناصح، السلام عليك أيها الطريق الواضح، السلام عليك أيها النجم اللائح، أشهد يا مولاي يا أبا الحسن إنك حجة الله على خلقه وخليفته في بريته وأمينه في بلاده
وشاهده على عباده. واشهد أنك كلمة التقوى وباب الهدى والعروة الوسطى، الحجة على من فوق الأرض وما تحت الثرى. واشهد أنك المطهر من الذنوب، المبرى من العيوب، المختص بكرامة الله والمحدود حجة الله، والموهوب له كلمة الله، والركن الذي يلجأ إليه ذي العباد وتحيا به البلاد. واشهد يا مولاي إني بك وبآبائك وابنائك موقن مطر، ولكم تابع في ذات نفسي وشرائع ديني وفاتمة عمي ومنتلبي ومثواي، وإني ولي لمن والكم وعدو لمن عاداكم، مؤمن بسركم وعلانيتكم،